جيت وياكم فيديو جديد. مساء الخير والعافية، شلونكم حبايب قلبي؟ مشتاقين. نبدأ فيديونا بالصلاة على محمد وآل محمد. أهلا وسهلا بكم، شلونكم؟ شخباركم؟ كل ضيف دخل قناة جديد حابة ارحب بيه واقول اهلا وسهلا، نورت قناتنا، ان شاء الله تعجبكم. انا بنات بديت وياكم من الصبح، شغال الصونت رغم والله الجو بارد، بس ما يخالف، قلت عد اغسل الحوش راح تطلع شمس واخلص. انا بنات تعرفون انا منظمة وقتي، ما الحق، عندي بنات مدارس، عندي طفل صغير. شوف هاي الوردة الكم يا احلى وردات. هنا بديت اغسل الماعين، هنا نبدي، هنا نقول نصلي على محمد وآل محمد حتى اسوي لكم حافز، وانا ما يصير لي حافز، اغسل الماعين واخلص. يلا يا العتها ماعين شغل، خل تقوم تقول يا الله، شغل الفيديو مالي وتعاين عليه وخلينا نكمل شغلنا سوية يا حلوات. والله يا بنات الشغل حلو، كل ما تشتغلين راحة نفسية، شوفين بيتك نظيف، بيتك مرتب، الحمد لله والشكر. إن شاء الله كل شي نادرات ومعدلات. والله يا بنات مو أعلم، بس أحب أشارككم يومي، أسوي لكم حافز. بعد تم صرت أنا خواتي بنات، هذا مسواقنا أسبوعي. أكو ناس دخلها شهري تتسوق شهري، أكو ناس دخلها أسبوع مثلنا، أكو ناس دخلها يومي، الحمد لله والشكر. المهم واحد لاقي له لقمة وياكلها. بعد هي أم البيت تعرف شلون تنظم ميزانيتها مال المصرف، مثل ما نقول. اكو ناس يومي مثل ما قلنا، اسبوع، الشهر. بعد هي ام البيت اذا منظمة مسواكها ومصرفها تعرف شلون يوميا تسوي لها شي مثلا. الحمد لله والشكر. ان شاء الله احنا العراقيات بدون تعليم ان شاء الله كلنا نادرات ومعدلات ومرتبات، ماكو مثل واحد يعلمنا، لا والله مو تعلوم، بس اسوي لكم حافز واشارككم يومي مسواقنا. مثلا احنا مسواقنا اسبوع مثل ما قلت لكم، هاي الحمد لله والشكر مسواقنا كان لليوم. ألف الحمد لله والشكر يا رب على هاي النعمة، يا رب زيد وبارك. هنا هاي السمكة، آسفة على المنظر بس حبيت هم أصور لكم إياها، بس ما يخاف لا راح أدخلها صالون، شوفوا الشكل مالها. هاي بنات طلعت هذا البطن مالها عدلة، والله خوش سمكة جابها. شوفوها بنات شلون نظفتها، حشها ملح، احنا فقط ما يحبون عليها لا صلصة ولا أي شي، مجرد بس ملح شو بالتنور. بعد هو أذواق. هنا سويت لهم شوية تمن أحمر، إذا حابين طريقتي أنزل لكم إياها بنات. ولا تبخلون علي باللايك والاشتراك، هو ما يسوي شي بس يحفز قناتي تصعد، يشوفونها عدد هواي من الناس، وإن شاء الله تصعد بوجودكم، إن شاء الله تكبر يوم عن يوم وتصير عائلتي أزيد أزيد بيكم. أهلا وسهلا حبايبي. نانا شوف شلون يقتل بالدجاجة، هاي المعاناة وياه موتني. شوفوا شلون يقتل بيها، هي تاكل ويقتل بيها. هاي حبايبي بدينا هنا اخذكم شوي مقتطف ويا ابن والدجاجة. اي بنات سولفونا، هم منظمين وقتكم مثل والله انا منظمة وقتي. تنظيف الصبح، انظف الصبح مياحن بنات للمدارس، الظهر ما عندي شي راحة بعد الي، ورا ما العصريات بعد لا الزمها قراية عشاء، هيك منظمة وقتي احسن ما نخبص. الحمد لله كملنا الغداء، راح اشغل بخور، وهنا راحة نفسية، واحد ينظم وقته احسن حتى يعرف شغله شنو يقعد عليه. حبايبي الصراحة مقاتل هلا واقلكم. هنا أنا راحة نفسية، أقعد صفنت بيتي نظيف، مشغلة قرآن، شريد بعد. ألف الحمد لله والشكر يا ربي. وحدة من تشوف بيتها نظيف ومرتب، يا رب ارزق كل من ما عنده بيت يا رب العالمين، وكل من قاعد بيجار يا رب قاعدة ببيت ملك بجاه محمد وآل محمد، دعوة من كل قلبي يا رب العالمين. هنا أنا عندي فرشة شلتها حبيت أغسلها وياكم، هي ما بيها شي بس ما أحب الفراش إذا يظل هواي. يلا ما طول بعد الجو مو بارد كلش نقدر نغسل. هاي حبايبي واقول لكم هنا نختم الفيديو، الى اللقاء حبايب قلبي، نلتقيكم بالفيديو القادم، ولا تبخلون علي باللايك والاشتراك وتعليق من يديكم الحلوة حبايب قلبي. باي باي.